إذا كان الله معك لا يضرك مخلوق على وجه الأرض ولو كان ملكه لعنان السماء. إذا أيدك الله لا يضرك ألسنة الناس ولو لم تسلم من لسان الحيوانات حتى السباع لو تكلمت عليك. إذا كان الله معك لا يضرك ما قال وما قد قيل وما سيقال. إذا كان الله معك وقذف حبك في قلوب الناس لا يضرك كل من يسعى لتدميرك وتشويهك وتحطيمك في أعين الناس. اسمع وانتبه وكن عاقلا، فإن رحى الزمان تدور، والله من عدله وإنصافه جعل أن تذوق بما ذوقته للناس، وأن تعلو بما رفعت به القيمة، قيمة نفسك من حق وإنصاف وعدل. والله جعل عز وجل دائما العقلاء لهم السيادة والريادة. فسيد الكريم، إن كنت في طريق وتعلم أن هذا الطريق طريق الله، طريق الإسلام الحق، طريق العدالة، طريق الإنصاف، طريق لنا حق الحياة، لنا حق أن نحيا على الأرض، إذا كنت تمشي في طريق يريده الله لك لا يضرك أحد. إذا كنت تمشي في طريق يريده الله ليس لك لا يضرك أحد. فارتقي واسم بسماء المجد واعلو وارفع رأسك شامخا وتألق لأعلى عليين وقل ما قاله الله للبشرية. الله لا يلجم لسان ينطق بما يريد. إذا كان الله معك لا يضرك مخلوق على وجه الأرض ولو كان ملكه لعنان السماء. إذا أيدك الله لا يضرك ألسنة الناس ولو لم تسلم من لسان الحيوانات حتى السباع لو تكلمت عليك. إذا كان الله معك لا يضرك ما قال وما قد قيل وما سيقال. إذا كان الله معك وقذف حبك في قلوب الناس لا يضرك كل من يسعى لتدميرك وتشويهك وتحطيمك في أعين الناس. اسمع وانتبه وكن عاقلا، فإن رحى الزمان تدور، والله من عدله وإنصافه جعل